Alors كنا سمعنا شي اخبار، كاين شي اخبارات نقول لك واش بصح ولا كذوب، يقول لي انت واش بصح ولا ماشي بصح. سمعنا دابا كلشي كيتقال، دابا كاين شي حوايج كيتقالوا اللي انت ما في خباركش كيتقالوا عليك. انت كتقول انت عندي 120 مليون، عندي 160 مليون، اجي شرقاوي اجي نشري لك شي حاجه. سمعنا الاخبار اللي سمعنا هي هذه، سمعنا بزاف بانه محمد ربيعي مبلغ 120 مليون جزاء فوزه ببطولة العالم. بصح ولا ماشي بصح؟ ماشي بصح. ان ربيعي من جا مدو حاجة مع غير الميداليه وال trophée ديال احسن ملاكم في السلسلة العالميه، هادشي اللي باقي عندي لحد الساعه. دابا كيفاش ال système دابا نتوما ديال les boxeurs؟ كيفاش دابا نتوما كترينيو كتمشيو كتلعبوا les championnats، et les championnats كاين الميداليه وكاين شي قدر مالي معاها ولا لا؟ القدر المالي فاش كتجيب شي médaille ولا شي titre، يعني fédération كتخصص لك واحد القيمه، كتعطيك واحد ال prime. واخا، الجامعة؟ الجامعه. ديال بلادك؟ آه، ديال بلادي. هي كتعطيك prime؟ هي كتعطيك prime. واخا، وهما تما ما كيعطوك والو؟ لا، ما كيعطوك والو. كاين غير اللقب ولا كاين؟ ما كتعطيك والو، كتاخذ غير اللقب والميداليه. واخا، يعني دوك انت دوك جيتي bon كيهضروا على 120، 120 ما كايناش، تكتبات في كاع les journaux، تكتبات في كاع. هذا نقول لك خويا، يعني كنت كان ناعس شحال من باقي ناعس، عيط لي صاحبي اللي هو معايا في l'équipe nationale من الناظور، قال لي خويا سي محمد راه مبروك، صافي غتدبر علينا عراض على حسابك. قلت له مرحبا. قلت له فاش؟ قال لي راه عندك 200 مليون. قال لي قلت له فين هي؟ قلت له فين كاينه؟ صاحبي انا كاين حدايا، وانا صاحب راسي كنحلم. ومن الصباح خرج الدر كلشي كيشوف فيه، كيبقى يشوفوا فيه، ما عرفتش كيفاش. المهم جاتني شي حاجة ديك الشوفه ديال الشوفه ديال اش كاين. خويا الربيعي. جاتني غريبة ولكن ماشي. خويا الربيعي هسبريس، خويا الربيعي كتبوا هسبريس، خويا الربيعي. يعني هادشي الصباح. يكون شي خبر كاذب، يعني ما خصش بنادم يكتبو. وبزاف هذه 120 مليون. دابا نتوما كيفاش كتلعبوا نتوما؟ دابا انت كتكون كتلعب، دابا انت كتلعب مع un club ياك؟ هذاك ال club خاد هو كيكون مع الجامعة ياك، وكتمشيو كتلعبوا لل championnat. واخا، كتخلصوا نتوما على هادشي وما كتخلصوش عليه؟ ملي تكون في ال club ديالك يعني كتمثل النادي ديالك، كتلعب championnat du Maroc. كتربح des championnats du Maroc، كاين عندك prime، عندك prime ديال la ligue و prime ديال championnat du Maroc. واخا، هادشي خديتيه؟ لا، هادشي كنهضر لك انا غير على النادي. باش دابا ملي كنمشي في l'équipe nationale كتكون محسوب على l'équipe nationale. ما كتبقاش محسوب على النادي ديالك. وانت لاعب دابا l'équipe nationale انت؟ L'équipe nationale دابا. واخا، l'équipe nationale كتخلص؟ كتخلص، عندك واحد ال salaire في الشهر. وصافي، وقد ما جبتي les primes، جبتي les titres ولا les médailles، عندك prime عليهم. واخا، ال salaire كافيك اللي عندك انت دابا؟ الحمد لله، واخا هو يعني ال salaire ماشي شي salaire كبير. تقريبا. تقريبا ضعيف، ما نقدرش نقول لك الثمن، يعني ما جوج، 2000، 3000، 2000 درهم. 3000 درهم. 3000 درهم. 3000 درهم. من انت champion du monde كتخلص 3000 درهم في الشهر. تخلص 3000 درهم في الشهر. 3000 درهم صعيب. انت مجوج انت؟ مزوج. تبارك الله، الله يكمل بالخير اخويا. يعطيك ليا. وباقي لا بدي انت لا بديتي حياتك، كدير شي حاجة اخرى من غير ال boxe ولا لا؟ كندير غير ال boxe. حياتك كاملة boxe؟ كاملة boxe. L'entraînement. Sport. علاش انت ما باغيش باغي دير ال boxe؟ باغي ندير ال boxe. Voilà. ندير ال boxe. Donc ال champion في المغرب كيتخلص 3000 درهم. اللي قاد يدير شي حاجة يديرها. الله يصوب الامور. ودابا la prime مازال ما وصلتش la prime ديال غادي نتمنى توصل 120، نتمنى والله وحق الله نتمنىها لك بالله، نتمنى لك حتى انا 200 مليون تجي توصلك انايا اللي تجيك ان شاء الله. الله يصوب الامور اخويا. Donc اللي قاد يدير شي حاجة يديرها. انت حياتك كاملة بغيتي ال boxe، بغيتي تريني، ال boxe و l'entraînement راه ما سالاش، حيت كاين الماكلة خاصك تاكل مزيان من غير قبل، حيت قبل قلت لنا ما كناكلوش قبل ال combat، خاصك تاكل مزيان، خاصك des produits خاصك تاخذهم، كاين des produits، كاين شي حوايج، خاصك ال matériel مزيان، ال matériel خاصو يكون مزيان، كاين بزاف ديال المصاريف. سلام كاع les سلام صحابك، شكون هما صحابك اللي كتريني معاهم نتايا محمد ربيعي؟ صحابي كنت اول واحد كنت تريني معاه هو الاخ ديالي حمزة ربيعي اللي هو ضمن الصفوف الفريق الوطني 60 كيلوغرام. والاخ ديالي تا هو حموش محمد، برباري حمزة، اشرف خروي، يعني حنا ولاد نادي واحد وكاملين كنا كنمثلوا l'équipe nationale. والدراري ديال l'équipe nationale معروفين، يعني كاين بزاف ديال الدراري كاملين ابطال. يعني تحية ليهم اللي ضربنا تماره مجموعين. يعني تحية ليهم وكنتمنى لهم تما واحد الموفق في جميع الملتقيات الدولية. اختي خويا تابونا في la chaîne YouTube، شكرا، وبارطاجي الفيديو الا بغيتي، شكرا، تابونا، شكرا لكم، شكرا.